يقول همي وحدي. أنا وانت يا أم نشتي بس نعيش بعزة وكرامة وملح وإيش. أنا وانت يا أم نشتي بس نعيش بعزة وكرامة وملح وإيش. رضينا بمهم ومهم ما رضيش. أو رضينا بمهم ومهم ما رضيش. فرجها يا ربي، نشتي بس نعيش بعزة وكرامة وملح وعيش. فرجها يا ربي، نشتي بس نعيش بعزة وكرامة وملح وعيش. أنا وانت يا أم نشتي بس نعيش بعزة وكرامة وملح وعيش. أو رضينا بمهم ومهم ما رضيش. أو رضينا بمهم ومهم ما رضيش. إذا كان همي يهمك فهمك مؤكد وهمي، وهمي يهمك. إذا كان همي يهمك فهمك مؤكد وهمي، وهمي يهمك. أنا وانت يا أم نشتي بس نعيش بعزة وكرامة وملح وعيش. أو رضينا بمهم ومهم ما رضيش. أو رضينا بمهم ومهم ما رضيش. همي همك. خير، ما في؟ ناجحين جدد يا شيخ. أهلا وسهلا بالناجحين، أسماءكم؟ بيضاء وقت الأسماء الآن، خلينا نعرف من هون وما أتون، ما يشتوا، منين أتون. هذا أهلي يا شيخ، نزحوا من تعز. وأنا ببكاك يا شيخ. لأنه يا جماعة بعد ما وصل حرب للمدينة وتهدم البيت حقنا، أجينا عندكم وما عاد معانا إلا الله ثم أنتم يا أهل القرية. بصراحة يا شيخ، ذولا أهل خالد واتصلوا به بعد ما نزحوا، وأنا قلت له يجيبون لهنا عند الشيخ أبو دبشة، وأنت شيخ الكرم والجود لا يمكن ترد خالد. لا، لكن احنا يعني نشتي. أبشروا، أبشروا، أنتم أتيتم قرية مركوضة عند الشيخ أبو دبشة اللي عمره ما رد حد. يا جماعة لا تسرعوا. خير ما فعلتم أنكم أتيتم لما هنا، والمعروف على الشيخ أبو دبشة أنه ما يرد حد. يا جماعة أنا قصدي. وصلتن، وصلتن لبيت الشيخ أبو دبشة، شيخ الكرم والجود سليل حاتم الطائي. تفضلوا، تفضلوا. لا، احنا تفضلوا يا جماعة، أنتوا وصلتوا لعند شيخ قرية مركوضة، لا يظلم حد ولا يرجع حد. بسم الله، هيا تفضلوا، تفضلوا. وين يا جماعة؟ لحظة، لحظة يا ناس، يا ناس، لحظة. ليش؟ أنت الشيخ والمشيخة شضمارو شربها. شربها؟ يا ناس. أهلا وسهلا، أهلا وسهلا، أهلا وسهلا بكم، تفضلوا بيت الشيخ، تفضلوا. الرجال في المضافة، الرجال في المضافة. أيوة، أيوة، تفضل، تفضل في المضافة. ارحبوا، أهلا وسهلا. ارحبوا، ارحبوا، ارحبوا. أهلا وسهلا. الرجال في المضافة. النسوان في المشة، النسوان في المشة. العشاء، العشاء. أهلا وسهلا، أهلا وسهلا. أهلا وسهلا، أهلا وسهلا، حياكم الله. قدمون ويا مرحبا، أهلا وسهلا. أهلا وسهلا. ما هو ذا يا شيخ؟ هذول النازحين أهل خالد اللي يشتغل بالبوفيه حق حاتم. أباه، فين شرقدون؟ العشة ملان. لما تمتلي معشتي انقلوا البقية لمعشة الثانية. ما هو؟ عشتي على جثتي. قلق قلق. جدة، عيب. خلي النازحين يدخلون العشة حقك والله شاقول لأبي يحطيك فين ومأمن. العفو منك، العفو منك يا شيخ، لما كفنونش أمعشة على راسي إن شاء الله. طيب لو ما كفنش أمعشتين؟ بزهم بيتنا يا عم. يه، ما زاد على معشتين انقلهم بيت حليمة. يلا رتبي أمورك وأنا شاروح أرتب أموري. يلا. يا الله عين. في أنا بيرم. ماشي بيرم. عشان في موضوع. أنا هو أنا، ها كلمني أنا. قلت عشان فندم بيرم، أنت ما توطي لي. إن أنا ما ملتش عينك يا سعدون. احترم نفسك وتكلم بأدب. أنا هنا مسؤول الأول في قرية بيرم. طيب يا حضرة المسؤول، خرج لنا أرنجة. أرنجة؟ أرنجة أنت داري إنه مقيم غير شرعي، والفندم بيرم قال عيترحل يعني عيترحل. قال بيرم حت إنك لا تحمي الماء ولا تبرده. أنا لا حمي الماء ولا برده؟ اطلع برا. ده اللي قدرت عليه. سعدون، على ادي لك واحد من العسكر يسلحبك سلحاب. خلاص ما فيش داعي لمعسكر، بس برضه عشان فندم بيرم. سعدون. هذا أبي ما يشتي؟ مشي عوايده يتصل هذا الساعة. ألو، ها أبا. أو يا أخي يا وسيم، وذا أبي معك. وسيم أخي يا أبا. اتي أبوه، أين أنت يا ولدي؟ أنت داري إن الحرب قرحت والصواريخ فوق رؤوسنا وقد قع صاروخ جنب البيت، وبيتنا اخترب ومات عمك وعمتك. قد ناس خيرات نزحوا وناس ماتوا، خليها على الله يا ولدي. كيف؟ عمي وعمتي ماتوا؟ إنا لله وإنا إليه راجعون. الله يلعن أبوها الحرب. وين انتوا ذلحين يابه؟ أنا وأمك وأخوتك وخواتك من جيز الذي نزحوا، وحانبين وقلنا ما بش معانا غير ابني وسيم الله يحفظه. ووصلنا لمركز المديرية حقكم وما دريناش مدخل القرية. نزحتوا لعندنا وعتجوا لعندي؟ وين عيسكنوا هولا؟ أنا ساكن في القسم، أين عيسكنوا؟ أباه، أين عيسكنوا؟ كيفه؟ ما بش أنت تطرحنا؟ نجلس هانا في الشارع ولا نرجع بين الصواريخ؟ يا وسيم أنا أبوك أبوك، يا ولدي لك ولدك. خلاص خلاص يابا، انتظروني عندكم وأنا شاجي لكم الآن. مع السلامة. يا الله اشهد واعلم. كيف أفعلهم؟ وين أسكنهم؟ وين أشلهم؟ أقوم أسير أديهم ويحلها ألف حل. يا سواد وجه، فين أودي وجهي من أهل القرية لما يعرفون إن برقوق رفض يستقبل بين خيه وضيوفه منازحين عنده في البيت. يما أبي ما رفضش، بالعكس أبي قال لابن عمي يجي عندنا وهو اللي ما رضيش يجي عندنا. بن عمك ما رضيش يجي لأنه أصيل يا بنتي، لأن أبوك رفض يستقبله هو وضيوفه في البيت. ما عليك، كيف أنا وكيل عدم على ذريته؟ هي يعني مرتاح يا برقوق إن بن خيك وضيوفه جالسين في بيت الناس وبيتك موجود؟ أبو دبشة شيخ ولازم يتحمل، وبعدين بيني وبينك مليح، خلي أبو دبشة يتكعف. ها، يعني مسوين فضيحته كلها علشان أبو دبشة يتكعف؟ أبو دبشة شيخ القرية ومسؤول عن سمعة القرية، يعني لازم إنه يتحمل ويخسر، وإذا هو ما هوش خاسر يقدم تنازل يتنازل، لأن المثل يقول اللي يشم عسل يصبر على قبصة منوب. أهلا وسهلا بكم جميعا ويا مرحبا، حيا الله بمن أتى، حياكم الله، حيا الله بكم جميعا. ذولا وصلوا قبلكم. ومرحبا بكم مرة ثانية ثالث، والترحيب بالجميع. أكرمك الله، أكرمك الله يا شيخ أبو دبشة، وأمانة عليك، أمانة عليك تسامحنا لو ثقلنا عليك. واقلب اقلب، والله يا شيخ مستحيين منك وخايفين نكون ثقلنا عليك، ويعلم الله لو كنا دارين إنه يشتونا منازحين عندك كنا دورنا بقعة ثانية. جن دارين بما وثقلتوا بما، أنتوا ضيوف والبيت بيتكم. جابر، الله يكبر لك كوس. هدا هو أنا أتكلم أنا الشيخ وهذه مضافتي، عيب علي. نمزح نمزح. أهلا وسهلا بكم. بعد ما دام حكم ما ثقلتم، لا أسمع منكم ذي الكلمة مرة ثانية، تمام؟ أهلا وسهلا بالنازحين، يا مرحبا، فوق عيوننا فوق رؤوسنا، ما حد يقصر معكم. بياناتكم يا إخواني، أسماءكم، وكم وعند من سوف تقيمون. يا فندم بيرم، الناس عادهم واصلين من سفر، مرهقين وتعبانين يا فندم، مش وقته ذلحين يا فندم. أنا أرى يا شيخ إن الفندم بيرم يأجل حقه الإجراءات لما يتغدوا النازحين ويرتاحوا، وبعدين يكمل حقه الإجراءات. إيش قلت يا شيخ؟ أأجل؟ أبدا، لا يمكن أأخر الإجراءات قيد أنملة. بيرم، يعني دحين كل ما جاء عندنا واحد من النازحين تقوم تاخذ لكم دفتر؟ عيب عليك، خلي الناس يعني يرتاحوا، الناس وصلوا من سفر مرهقين تعبانين، حيد ملي، لا حول ولا قوة إلا بالله. خليهم يطبخوا، وبعدين أنت ما بو عليك، يقع غداء لك تتغدى عندنا، ورق وعشاء، بس خلي الناس يرتاحوا وبعد خذ إجراءاتك. كثر الله خيرك يا شيخ، واحنا على مستعجلين؟ نتغدي ونشرب الشاهي ولا اسمع لنا ورقة قات. ما يجي العصر إلا والنازحين قدهم مرتاحين، أخذنا بياناتهم وجلسنا حتى للعشاء للصبح، واحنا مو علينا. زاقل زقل. يا شيخ. الضيوف الأولين والضيوف اللي بعدهن تاخذوهن بعينكم، تمام؟ على طول يا شيخ، فوق عيوننا ورؤوسنا. أهلا وسهلا، يا مرحبا. فوق عيني، فوق راسي. انزلي يمه، انزلي. أهلا وسهلا يابا. كم حسابك يا أخي؟ مشو على أبوك، حاسب يا وزير. عليا؟ أيوة. حاضر. أهلا وسهلا، أهلا وسهلا، أهلا وسهلا، يا مرحبا. أهلا وسهلا، تفضل. الله يسعدك، تفضلوا، تفضلوا، تفضلوا. أهلا وسهلا، أهلا وسهلا، الحمد لله على سلامتكم. ما هو بنبصر عسكري ولوحة وعلم، أين احنا يا ولدي؟ احنا في قسم شرطة يابه. ما هو قسم شرطة؟ احنا نازحين ولا متهمين؟ أصلا أنا أكون ساكن هنا يابه. ما سكننا هنا؟ عادي، يومين 3 أيام يا أخي عبد الله وعلى طول إن شاء الله أبصر السكن من هنا. لا قدك تحت الميزابي، لا عاد تقول شيح. يح. يح. تفضلوا، تفضلوا. أهلا وسهلا. أهلا وسهلا، كلون تعشون، ملون بطونكم. أنتم بيت الشيخ أبو دبشة، بيت الجود والكرم. ياه. أيوة، حياكم الله، خذوا راحتكم واعتبروا بيت الشيخ بيتكم. جماعة، لا تسلحون يا جماعة، إذا في ناقص ولا حاجة، تحاكون، تحاكون. بيت الشيخ. أهلا وسهلا بيت الشيخ. والمسامحة يا جماعة على أي تقصير. ما قصرتوا، وافين وكاملين. كين وقلب قلب. ذحين من هنا النازحين؟ احنا لأهل قرية. ما عتلوكوش، هذو صورتهم هم قام النازحين، قبيناهم حشرة وقوعت أمة لا إله إلا الله. ودنيا خاطرك. الحمد لله، أكرمك الله يا شيخ. فين بايت وكمل ما أكلك؟ شابع. أقول لك حرام ما قمت، جلس. والله يا شيخ، أهل القرية ما يستحونش ولا عندهم ذرة حياء. أتوا يتعشوا مع النازحين، لا عندنا حصلوها فرصة. حرام، واللي قاهرونا إنهم يرحبوا ويسهلوا ويتقبيلوا على حسابي. بس يا شيخ، كلهن كوم وقلة حياء برقوق ذا كوم ثاني. ما يكفيش إنك ضيفت ضيوفه، زد جاي يأكل معاهن. وانت ما ناقصك؟ فاصوليا. فاصوليا عندك يا شيخ، هبلة فاصوليا. يا شيخ، هب لهم ضيف شاهي، تفضل. أنا بروح أجيب شاهي يا شيخ. جلس، أنا اللي شباشر ضيوفي. أهلا وسهلا وحياكم الله. بم ضيوف وأهل قرية. بالله يا شيخ، خلي معك تشرب، ايش عاد نحتاجه. بالله يا شيخ، عشاء سفري للقسم، للعساكر والمساكين. عشاء سفري؟ أهلا وسهلا، أهلا وسهلا، أهلا وسهلا. عندك نفر فاصوليا لحقة يا وليد. سليكة، هذيلا من نازحات صاموا الدهر كله وأجون يفطرون عندنا، شفطوا الفاصوليا شفط. قلت لك 100 مرة غضي صوتك، عيب، ذول ضيوف عندنا، بعدين خير الله كثير. سليكة، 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 الحقيبة، الحقيبة، خلق الله ما حاشي حشرة، لا أولها ولا آخرها. طيب، حول ولا قوة إلا بالله. أها، مش أنا وحدي، حتى مشيخ يشكي. يا بنت عيب. يا معي. هاتي. واو، واو. ما هن ذيلا الجراد اللي داخل قحشهم مخضر وميابس؟ خاطرك. يا بايكة، الدنيا ليل. شابك عند خيتك باجة. سمعت انها تصايحني وزوجها برقوق شحيد، ما فيش رجالك. لا حول ولا قوة. سلمي لي عليها. يوصل. يلا عمه خاطرك، احنا شنروح. وي فطوم بدري، حليمة مالك بدري؟ شنبك يا خيتي؟ أقول يا سليكة، ما رأيك؟ أني حيد أن ضيوف حقكن مليان والبيت مش يكفيش. ما رأيك بعد ما يتعشون خلي مزايدات يأتون عندي في البيت، وانتي قدنك دارية ما في البيت إلا أني وبنتي فطوم. والله انك تتجملين معانا. خلاص أنا شخليهن يتعشون، واللي يزيدوا من المنازحات شوصيبهن مع دبشة. خلاص يا خيتي، يلا خاطرك، مع السلامة. الله معك، مع السلامة. الحمد لله. وهذه عشوة. أكرمك الله يا شيخ، أكرمك الله. ما دحين اسمح لي أرجع القسم. فين بايقوع يا فندم بيرم؟ ما بعد معشاء ذا إلا شاهي، وأنت عارف إن بيت الشيخ أبو دبشة بيصلحون شاهي، أحلى شاهي في القرية كلها. يه. عارف عارف، لكن يا إخواني أنا مضطر أرجع، أنا هنا من الظهر تارك القسم ومسير لحالهم. واحنا قد اتغدينا وعملنا لنا ورقتين قات وعملنا تخزينة للسميع العليم، ما عاد باقي. اسمح لي يا شيخ، الله يودعك. الله معك، الله معك. تبوك فيان يا مما تبوك، باقي لازم تشرب شاي. يمين الله عليك يا برقوق، ليش تحلف يمين؟ ما دام حلفتم يمين ندخل نشرب لنا شاهي. وحبذا يا شيخ لا يقع مع الشاهي حلاوة مشبك، لأنه من إيش؟ أكل وحلى فكأنما بنى وألا. وألا. مشبك بين مشبك مشبك، واللي شبكنا شخلصنا. وين وسيم؟ وين سار هذا عق والديه؟ الفندم وسيم راح يجيب معه العسكري، بيرجعوا الآن. سابر. استغفر الله العظيم. اسلم يا سيدنا، اسلم. هذا الماء يا مرت اخي، وصبني على اقل من مهلش، خذي راحتش. كيف الامور يا سابره؟ الحمد لله، لكن العسكري ما قدر سبر البوري، بيخلينا نسعل. انا قلت لك اشتري لبي تزن زي ما الناس، هذا اكيد التزن مغشوش، غير لها البوري. الله يا سلام ونعم. ما معكم انا ما بتفعلوا؟ استحوا على انفسكم. يا وسيم. همه. يا وعدي، الولد حرارته مرتفعة وتعبان، ضروري ما نسعفه ذا الحين. حاضر حاضر يا امه، ولا يهمش. ابسري اخي عبد الله وانا ارسل معكم واحد عسكري ويسير المستوصف هنا قريب. يا ولدي عبد الله راقد، قد حاولت اقومه ما رضي يقوم، يمكن تعب مع السفر. طيب حاضر، انا شاسير معش انا. يلا يلا. يا ربي أني ما سويت لمه، لما ذيلا البنات ما سمعوش كلامي لمه. يا بنتي الله يهديك، زوجك برقوق ذا فضح بي، والناس يضحكون علي ويعايروني في القرية. من يوم ما أبي ما يستقبل من خيه ومن ضيوف النازحين اللي أتم معاه. واني ما وطي يمه، انت دارية اني طلبت منه يبوك يجيب بن خيه ومنازحين اللي معاه هنا عندنا، وهو أبى. أبى أبى، يا الفضيحة يا الفضيحة حق زوجك برقوق، أنا فين أودي وجهي؟ واه واه يا جدة، وانت ما عليك؟ قلق قلق ما علي، مش أبوك آدا زوج بنتي ومشيخ أبو دبشة اللي ما طيقنيش أصلا، ومشاري من الصلاة إلا ركعة شقيل يعايرني ويقول له صاير كذا لم أهل كرامة ولا قبيلة وإلو، والناس شقيلون يضحكون على احنا كلهم، ويا شماتة الشامتين بك وبي وبمك. والله يا جدة معك حق، أكيد بكرة دبشة لما تحيدني عند مبير شتبدأ تعايرني باللي وطاه أبي. الله يسامحك يابه فضحتحنا. دحين قولوا لي ما شنوطي ببرقوق ذا اللي راكبه راسه؟ أنا شقول لك ما توطي، ومعي لك خطة، بس لازم تنفذيها بالحرف الواحد. خطة؟ وما هي الخطة يمه؟ ولا تقلقي. ما عسبوتوا له؟ على سلامة، شوية حمى وهذا، دول شوية علاجات. ها. الحمد لله. يلا تروح. لا تنسي الدكتور قالت العلاج. هيا. مساء الخير يابه. هيا مالك؟ هذا البوري مدري ما فيه، صدع لي راسي. سير ابسر لي حبة من حق الراس. اسير ابسر لك حبة من حق الراس؟ حاضر، انا اسير ابسر دعبس. وانا ارقد لي شوية. لا، ما هي هذا الأسرة؟ سيري ادي لنا نصبن، سيري اسعفي الولد، سيري ادي للولد حفاظة، سيري. ما هو ذا الجن هذا العفاريت؟ انا عندهم ضابط انا ولا مراسل؟ تقول عاد القاضي عبس الحين يدي لي حبوب حق الراس. عليك شموني والشام شموني وجرب المصحف وحلفوني بالله من الشيطان الرجيم. ايش هذا؟ اكون غلطت ودخلت بمكان ولا شاهي ولا، يو شكله من القات. القات اليوم كان مخلط. عسكري. فندم. تشوف اللي نشوفه؟ ايوه. ايش تشوف؟ ثياب مضحين. ثياب مضحين. احنا وش قسم قرية مركوضة ولا لا؟ بالضبط، وهذيك اللوحة. طيب ايش اللي ركض ام الصبيان اليوم هذا؟ والله صدق، هذا القاتل، هذا المهاوش، هذا الصومالي. بالله من الشيطان الرجيم. ايش الاشكال الغريبة هذه؟ عسكري. ها فندم. اسألك بالله انت العسكري حقي؟ بالضبط، انا هو بشحمه ولحمه. كرقلاك. طيب ايش يا وسيم؟ مو معك انت هنا. انت ما دخلك. المهم الله يحفظك يا بابا، هذا الفندم بيرم رئيس القسم، معلش ما وسيم! بابا. من هذوم؟ بابا، يا فندم انا دقيقة افهمك الموضوع. دبشة، سليكة. هيا يا شيخ، ها. وين انتوا المذيقات؟ ناقص عندهم ثنتين طراطيح، هاتوا الطراطيح. دبشة، ادخلي هاتي طراحتين من المعشة. ما عاد باقيش الا اربع، حقي وحقك وحق امي وحق جدتي. جدتك باكن بيت برقوق، وشكلك كده شترقد عند خالتك بهجة. انت هاتي بس طراحتين. يلا اليوم. ها سليكة، كيف الامور؟ الحمد لله يا شيخ، اطمن. أوشتنا مليانة، واللي زادن وديناهن عند حليمة، ما باقي إلا أوشتنا احنا. الله أكبر، على هم قضية دبسوني بالنازحين، ويا خوفي لا يأتوا النازحين ثاني، وين نوديهم؟ الله شيعين يا شيخ، الله شيعين. ها. تمام. يلا. ما؟ ها. أنا ذلحين فين شرقد؟ أنت شترقدي عند احنا، أني وأبوك في معشة. يلا، كل. أما مسألة كبرتك، أما مسألة كبرتك، أما مسألة كبرتك، أما مسألة. خير؟ ما في أحد كون مبقشين، سلامات. زي ما تحيد يا برقوق، مخلين لكم بيت وبايكين. ولما بايكين ومخلين لي بيت؟ يابا الناس يضحكون على احنا، وبصراحة أنا وأمي قررنا إذا ما أتيش بابن عمي موري وضيوفه شنخلي لكم بيت ونبك لنا. قلت لي قررتون، مسألة كبرتك، افتهم لي ذا من المحرض. اسمع يا برقوق، اللي وطيته ما حد قدم وطاه، وبعدين منازحين ذيلا أتون ضيوف عندك، مش ضيوف عند أبو دبشة. اسمع انت يا مرحومة، ما دام قلت النازحين يعني هاربين من حرب، وحرب يعني أزمة، وبنخيي ما أتش عندي لحاله، عاد زد أطالب جيرانه، دارية ما معنى جيرانه؟ يعني مصمم ومصر انك تسود بوجهنا يا برقوق؟ ايوه مصمم وانا حر، اللي في راسي شوطيه، عجبك ولا الله معيك؟ دحين تتكلم من صدقك يا برقوق؟ ايوه اتكلم من صدقي وخلي المرحومة ذي تنفعك. واو واو، زوجك كذا يذكرني بعيسى قبيح، لا يستحي ولا يتأيب. قومي معاي. ما انتن قلتن نهدده بس تهديده الإنسان يتراجع عن اللي في راسه، بس شكل الخطة حقك فشلان. ولا فشلان ولا حاجة، لما يحيد احنا خارجين ضحاين شيفتجع وشيقول ان مسألة كبريته على قولته، وشيغير امصحن وشينفذ المطالب حقنا كله. يلا بس قومي معاي. تقولن؟ اسمع يا برقوق. ما دامك مصر على انك تفضح بنا كذا، يبقى لك بيت. يلا يا ايوش، قومي يلا. الله معاكن حافظا حافظا بس. لا دعاك الهم يا غالي دعاني، همي همك، همي همك كل ما عانيت عاني. لا دعاك الهم يا غالي دعاني، همي همك، همي همك كل ما عانيت عاني. مجتمع حالي بحالك، لا تشيل همك لحالك، حط في كتفي رحالك، انت مني من كياني. مجتمع حالي بحالك، لا تشيل همك لحالك، حط في كتفي رحالك، انت مني من كياني. افرح افرح كل ما طابت امورك، واحزن ان قاسيت وتكدر شعورك. كل ما طابت امورك، واحزن ان قاسيت وتكدر شعورك. بحرنا والبر واحد، حالنا لو ضاق واحد، خلينا في هم واحد، لا تجزي هم ثاني. بحرنا والبر واحد، حالنا لو ضاق واحد، خلينا في هم واحد، لا تجزي هم ثاني. همي همك.